السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هنعمل مع بعض الكنافة بالكريمة بس بطريقة سهلة جدا وسريعة. الكنافة ديت سعرها بيعدي 600 جنيه لان دي اغلى انواع الكنافة. معلقة واحدة نحطها على الكريمة هتديكي نتيجة زي بتاع المحلات بالظبط. وزي ما انتوا عارفين الكريمة بتسيح في الفرن، احنا النهاردة هنعملها بطريقة عبقرية. الكنافة متماسكة والكريمة طبقة واحدة ومظبوطة جدا. شايفين ما شاء الله في منتهى الجمال، احلى صينية كنافة هتعمليه. شكلها بجد يفتح النفس وطعمها جميل، كل اللي ياكل منها مش هيصدق ان دي معمولة ابدا في البيت. وطريقتها سهلة وبسيطة والنتيجة ما شاء الله في منتهى الجمال، روعة. بس يا ريت قبل ما نبتدي الفيديو لو انت اول مرة بتشوفيني ومش مشتركة هتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتعملي لايك للفيديو ومشاركة مع اصحابك وحبايبك. وما ننساش نسمي الله ونصلي على الرسول. انا معايا نص كيلو من الكنافه دي متفرزه، انا جايباها وحطيتها في الفريزر. بجيبها قبلها بيوم علشان لما اجي اقطعها او اكسرها تتكسر معايا بكل سهوله. لو انت جايباها بقى طازه وعايزه تعمليها عادي خالص ممكن تقطعيها بالمقص، مفيش مشكله. المهم ما تحطهاش في الكب لان عايزاها في الوصفه ديت مش عايزاها تكون ناعمه، مش عايزاها تكون ناعمه على الاخر خالص، عايزاها بالشكل ده كده. يعني طول الواحدة كده الكنافية قد عولتين من الإصبع زي ما انت شايفاها كده، مش عايزاها تكون ناعمة. بكون حاطينها في الفريزر بتسهل علينا ان احنا نكسرها بالشكل اللي احنا عايزينه او بالحجم اللي احنا عايزينه. هحط عليها ايه بقى دلوقتي؟ هحط 4 معالق كبار من السكر المطحون، السكر البودر. خلاص ما ينفعش في الوقت ده خالص نحط سكر خشن، ضروري ان احنا نطحنه. واغلف بيه كويس كده الكنافة، هغلف كده السكر بالكنافة كويس قوي. السكر هنا لحاجتين، بيديها تماسك وبيديها لون حلو قوي وقت التسويه. وبقت معايا بالشكل ده كده. هحط عليها كوبايه سمنه، كوبايه سمنه تكون سايحه. لو انت عايزه تحط نص كوبايه سمنه ونص كوبايه زيت مفيش مشكله، المهم ما تحطيش زيت بس. واغلف كده الكنافه بالسمنه كويس قوي، اشبع كده الكنافه كلها كده بكوبايه السمنه اللي حطيناها بالشكل ده كده. هجيب بقى صينيه، هجيبها صينيه مستطيله مقاس 30 في 40. ممكن تجيبي صينيه اصغر من ديت شويه مفيش مشكله، وعادي خالص ممكن تحطها في صينيه مدوره بتكون مقاس من 25 ل 30. لو انت عايزه تحطيها في صينيه مدوره مفيش مشكله. حطيت فيها معلقتين كبار من السمنه، دهنت الصينيه كويس كده بمعلقتين سمنه حلوين. وهبدا هاخد نص كميه الكنافه. لو في حتت كنافه كده متجمعه ببدا كده افكها بايديا واوزعها كويس قوي بالشكل ده كده. هاخد نص الكمية بالظبط، وزعتها في الصينية كده زي ما انت شايفة. وديت بقية الكنافة معايا. بجيب كيس بتاع التلاجة فتحته كده عشان عايزة اضغط الكنافة دي كويس جدا، اضغطها كده واكبسها كده بشكل حلو جدا كده على البصي. على قد ما تقدري اضغطيها كويس قوي من الجوانب كده ومن نص الصينية من جميع الاتجاهات. ممكن تجيبي بهرس البطاطس وتضغطيها. بحط الكيس ليه؟ علشان ايديا ما تتبهدلش من السمنة اللي حاطينها على الكنافة. وكمان اضغطها كده كويس وتكون متساويه ببطنيه ايدك كده، واضغطيها كويس قوي. عايزين نكبسها كبسه كده محترمه. خلاص. وبعد ما هكبسها هحطها في الفرن في الرف اللي في النص، بولع من تحت بس على درجه حراره 160 او 170، يعني درجه حراره اقل من المتوسط. وكل شويه بدير الصينيه عشان تاخد لون واحد من جميع الاتجاهات. وبعدين بقى بقيت كميه الكنافه هحمرها في الطاسه، في طاسه ألمونيا عادي خالص على درجه حراره تكون متوسطه. تقليب برضو مستمر كده. لو انت عايزه تحمريها في الفرن بتجيبي صينيه او صاج بتفرشيها فيها بعد ما تطلعي الصينيه دي من الفرن. وكل 3 دقايق كده او 4 دقايق بتقلبيه لحد ما تاخد لون ذهبي غامق. اما بالنسبه في التسويه بقى على البوتاجاز بيتحكمي في اللون بتاع الكنافه زي ما انت عاوزاها يكون لون ذهبي غامق كده. وما خدتش معايا اكتر من 8 دقايق وكانت اتحمرت معايا بالشكل اللي انت شايفاه ده. ولو لقيتيها ناشفه معاكي ممكن تحطي لها معلقه زيت او معلقه سمنه مفيش مشكله. وبقت بالشكل اللي انت شايفاه ده. هسيبها بقى تبرد. وكمان الصينيه دي خلاص خدت لون معايا حلو قوي، وكمان الكنافه فصلت عن الصينيه زي ما انت شايفاها كده. نزلت بالشربات، الشربات ده عندي تقيل وكان عباره عن كوبايه سكر وكوبايه ميه. بترفعيه على النار اول دقيقتين اول ما السكر يدوب معاكي.
بتحط عليه نص عصير ليمونة، وبعد كده بنسيبه 8 دقايق او 10 دقايق كده، وبعدين ننقله في حاجة تانية لحد ما يبرد ويتقل معانا، ونسقي بيه الكنافة اول ما تطلع من الفرن على طول. خلاص بقى نيجي نعمل الكريمة. معايا كوباية من الكريم شانتيه، هحط عليهم 3 معالق كبار سكر يكون مطحون، وهحط معلقة كبيرة كده من القشطة. القشطة دي بقى تخليها نفس طعم بتاع المحلات بالظبط، معلقة كده تكون مليانة. او لو ما عندكيش قشطة وعندك وش اللبن، هتحطي معلقة كبيرة من وش اللبن. الوش اللبن ده بنعمله ازاي؟ لو انت بتغلي اللبن وحطيه في التلاجة بيعمل وش كده قشطة على الوش، بتاخدي منه معلقة كبير، وحطيت عليه كوباية مليانة من الكوباية تكون مية ساقعة كده متلجة، حطيتها على الكريمة. كوباية الكريم شانتيه 8 كيلو، يعني 125 جرام من الكريم شانتيه. ويفضل انت تجيبيه كريم شانتيه يكون خام، هيديكي نتيجة افضل من الاكياس. خلاص لو انت اول مرة تعملي الكريمة اعملها بالطريقة دي هتنجح معاكي قوي. بالنسبة بقى ل3 معالق سكر احنا حاطينهم، دي علشان الكريم شانتيه ده خام معلهوش سكر. خلاص كده لو انت عايزة تحطي معلقتين سكر او تحطي معلقة، هتدوقي كده الكريمه، حطي معلقه كده ودوقيها، لو بالنسبه ليكي السكر بتاعها مظبوط خلاص ما تحطيش ال3 معالق، وفي نفس الوقت ما تكتريش عن 3 معالق سكر. خلاص ده بالنسبه للكريمه. طب بالنسبه لمعلقه القشطه اللي احنا حاطينها، انا حاطه معلقه كبيره واحده من القشطه. لو مش عايزه تحطيها براحتك، بس بجد بتفرق في الطعم قوي، بتخليها نفس طعم كده بتاع المحلات بالظبط. خلاص، واهم حاجه تكون الميه تكون ساقعه متلجه، الميه اللي تحطيها على الكريمه تكون ساقعه متلجه. خطوه بقى مهمه، او قبل ما تحطي الكريمه على الكنافه لازم تكون الكنافه بارده تماما. اوعي تحطي الكريمه على الكنافه وهي سخنه، عشان لو حطيتيها سخنه هتسيح معاكي وهتبهدلك الدنيا. خلاص لازم تكون الكنافه بارده تماما. وهبدا بقى اوزعها زي ما انت شايفاها كده. شايفين من غير ما احطها في التلاجة ولا اي حاجه، ما شاء الله الكريمه متماسكه وطعمها بجد حلو جدا. بعد كده هجيب الكنافة اللي حمرناها على البوتاجاز وهوزعها على طبقة الكريمة زي ما انت شايفة كده. الكنافة اللي على الوش ديت مش هحط لها شربات خالص. ليه بقى؟ لان احنا في البداية حاطين لها سكر، وكمان حاطين سكر في الكريمة، وطبقة الكنافة اللي تحت حاطين لها شربات، فمش محتاج ان احنا نحط لها شربات خالص، هو كده السكر بتاعها مظبوط. خلاص المهم نوزع كويس كده الكنافة على الصينية كلها بالشكل ده كده، وبالمعلقة كده وهضغط عليها علشان تمسك في الكريمة، بظهر المعلقة كده هتضغط عليها عشان تمسك في الكريمة. وبعدين حطيتها في التلاجة حوالي نص ساعة، وبعدين قطعتها مربعات زي ما انت شايفاها كده، وحطيت شوية من جوز الهند، وبعدين جبت الكريز قسمت كل واحدة كده من النص عشان اكسر اللون وتدي لها شكل حلو قوي زي ما انت شايفاها كده. طبعا الشكل اللي انت حابة تزيني بيه اعمليه، ممكن تحطي مكسرات، ممكن تحطي كريمة او تحطي كريز بس، او ممكن تسيبيها كده من غير اي تزيين، هي مش محتاجة كلام بجد، دي احلى كنافة هتعمليها بجد، مش محتاجة كلام، هي بتوصف نفسها بجد، من اجمل الكنافة اللي هتعمليها. طبقة الكريمة كده متماسكة، والكنافة زي ما انت شايفاها كده قطعة واحدة، وطعمها بقى بجد خطير، حلوة جدا. شايفين شكلها اصلا كده روعة، ما بالك بقى طعمها احلى بكتير اوي كمان من الشكل. جربيها وانا متأكدة انها تعجبك جدا. اللهم بارك، صينية كنافة كده روعة، صينية كنافة متدلعة. جربيها بالطريقة ديت وانت عمرك ما هتعملي اي صينية كنافة بطريقة تانية، بجد تستحق التجربة، وطريقتها سهلة والنتيجة ما شاء الله تحفة. اسيبكم في رعاية الله.